في عالم الهاكرز والأمن السيبراني بنشوف قصص مثيرة لناس بيدخلوا معارك خفية في عالم رقمي مليان تحديات ومخاطر. وفي السياق ده بنلاقي شخصيات غامضة وقوية، الهاكرز اللي بيتحدوا كل القيود وبيتخطوا كل الحواجز بمهاراتهم الفذة وذكائهم الفنان. وفي الوطن العربي بنشوف أساطير تمتلك قدرة على اختراق أصعب الأنظمة الإلكترونية وبتحمل القوة لتغيير القواعد وتتحدى الظواهر السلبية. دي قصة الهاكرز العرب الأقوى والأخطر اللي بيهدموا الحواجز وبيودونا لعالم مليان تشويق وإثارة، والحروف بترقص على أنغام الأكواد، والأجهزة بتتلاشى أمام ذكائهم وقوتهم. في عالم مليان غموض وتحديات نفتح باب السرية وندخل عالم الهاكرز. هناك بنلاقي الشبح اللي بينشط في الظل. نبدأ قصتنا بأخطر وأقوى هاكرز في الوطن العربي. هنبدأ رحلتنا بفخر العالم العربي في تخصص الأمن السيبراني، وهو حمزة بن دلاج والمعروف باسم PX1، مصنف على لائحة أخطر 10 هاكر. حمزة بن دلاج مش أخطر هاكرز في العالم العربي فقط، بل متصنف على لائحة FBA. حمزة بن دلاج متعارف ما بين الشباب في الوطن العربي، وكان يعتبر عنده شهرة واسعة في الفترة الأخيرة. حمزة من أصل جزائري، من مواليد عام 1988. تخرج من جامعة باب الزور للعلوم في التكنولوجيا، ودرس بعدها صيانة الكمبيوتر. والحدث اللي كان سبب في شهرة حمزة بن دلاج هو اختراق حسابات خاصة في أكثر من 217 مؤسسة مالية على مستوى العالم، وسبب خسارة بالمليارات عن طريق فيروس SPA. الفيروس ده طوره مع شركة اسكندر، وزعوا الفيروس ده في أكثر من 60 مليون جهاز حول العالم. انت متخيل الرقم ده يا صديقي؟ وسرقوا الحسابات البنكية لأصحاب هذه الأجهزة. وانتهت قصة حمزة سنة 2013، وتم القبض عليه في تايلاندا بالتعاون مع FBA، واتسلم للولايات المتحدة الأمريكية، واتحكم عليه 15 سنة سجن و3 سنين تحت المراقبة. وشريكه اتحكم عليه 9 سنوات و6 شهور. وفي كلام منتشر على السوشيال ميديا إن حمزة فاضله شهر أو شهرين ويخرج من السجن. نخش بقى على تاني واحد، الهاكرز السعودي خالد، المشهور بسنايبر هيكس، المؤهل الدراسي ثانوية عامة. يعني يا صاحبي، الهاكرز أو المبرمجين مش خريجين حسابات بس أو هندسة. عملنا سنايبر بدأ من قديم الأزل كراجل مدقدق في الشغلانة، يعني أيام الجهاز EBA 80. سرعة الكمبيوتر ساعتها كان حوالي 40 هرتز. ما كانش في ساعتها حاجة اسمها ويندوز، كان في نظام اسمه ويندوز، والناس اللي مستخدمة الكمبيوتر كانت قليلة في الوقت ده. المهم بقى، اتعرف وسط اصحابه ان عيل نينجا كده في الكمبيوتر. بعدين هو قاعد بالليل مع نفسه كده سمع عن حاجة اسمها هاكر او الاختراقات، فراح قايل لك انا يا المجال ده هخشه، يعني هخش. فبدأ بقى يجمع مصادر عن الموضوع ده ويفهم، وبدأ يدرس اكواد زي HTML ومعلومات تانية كتير عن المواقع وجزء الباك اند. خلي بالك كان بيتعلم لوحده، يعني وقتها ما كانش فيه كورسات زي دلوقتي. يعني يا صديقي، اللي عايز يوصل هيوصل. اول موقع اخترقه القناص السعودي موقع وزارة السياحة لإسرائيل، كانت الساعة 2 بالليل. من اشهر المواقع اللي اخترقها، واخترق موقع أمريكي خاص بمجموعة من الطيارين من ولاية نايو جليس. خلينا نكتفي بالقناص السعودي لحد هنا ونخش على تالت هاكر معانا. تعالى بقى نخش على تالت واحد معانا، موهبة في الأمن السيبراني واكتشاف الثغرات. الموهبة المغربية أمين عبود. المعلم ده جايبها من تحت الصفر أو من صغره، يعني اتشهر وهو عنده 15 سنة. النجم ده اكتشف ثغرات في أشهر وأكبر المؤسسات والشركات العالمية زي جوجل، مايكروسوفت، وياهو، وهوت ميل. العين بقت عليه بعد كل الأحداث دي، وأكتر شركة كانت حاطة عينيها على النجم ده هي جوجل. وساعات الثغرات اللي كانوا بيطلعها كانت ممكن تكون بسيطة، بس الطريقة في اكتشاف الثغرات دي كانت متميزة، ده اللي خلت العين عليه. المعلم ده كان كل همه يطلع الثغرة ويسدها، وما كانش بيستغلها في يعمل ضرر للشركة المصابة يعني، وكل ده كان مجانا. في الزمن ده مفيش زي أمين والله. المهم بقى، يلا نكمل. المعلم ده عمل كل ده وهو عنده 15 سنة بس.
الهدف بتاع الموهبة دي إن هو يعمل شركة خاصة بيه ويبقى هو المدير بتاعها، والعيلة بتاعته كانت بتشجعه على الحوار ده لأنه كان من الطبقة الوسطى، فما كانش عندهم القدرة المالية إنهم يساعدوه. فاستغل أمين للإنترنت في إنه يحقق جزء من أحلامه، ويطلع الثغرات في الشركات ويقفلها، وكمان كان مجانا. في سنة 2007 قرر إنه يعمل تعاقد مع الشركة ويحاول يشكل الكمبيوتر والبرمجة إلى مهنة. تخيل يا عزيزي إنه اترفض في المنحة الدراسية بتاعته في كندا. بعدها حقق حلمه وعمل شركة سيلوسيب المتخصصة في خدمات الإنترنت عشان يبقى من أصغر الناس أصحاب الشركات وهو عنده 16 سنة. وبعد نجاح شركته الأولى أسس شركته التانية فايفلي المتخصصة في أمن البرمجة المعلوماتية. تعال بقى يا صديقي نشوف قصة الهاكرز رقم 4 معانا. عايز اقولك ان ده من اقوى الهاكر في الوطن العربي، بس للأسف اتوفى وهو عنده 28 سنة. الملقب بقاهر اليهود، وهو الهاكر السعودي سايبر تيريسو، وحقق شهرة جامدة في شركات عالمية زي مايكروسوفت وغيرهم. من اقوى الحاجات اللي عملها هو اختراق موقع الهاكرز العالمي الملقب بملك الهاكرز كيفن ميتين، واخترق الموقع اللي ما يسموش، واخترق موقع الرسام الدنماركي اللي نشر صور مسيئة للرسول صلى الله عليه وسلم، وكان مخصص كل أعماله للدفاع عن الإسلام. اتوفى قاهر اليهود عام 2012 واحتفل أعلام اللي ما يسموش بوفاته. تعالى بقى نخش على آخر واحد معانا، دكتور سيلين تيل، عضو من أعضاء تيم هاكر إيجيبت. الهاكر المصري ده اخترق أكتر من 100 موقع بيع وشراء للي ما يسموش، والحركة دي أثرت على اقتصادهم، وعمل حملة على المواقع الدنماركية بسبب سب الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. قدر يتمكن إنه يخترق أكتر من 200 موقع. من أقوى الهجمات اللي عملها هي هجمات على مواقع ما كانش ليها أي لازمة، وقفل المواقع دي كتير. واعتزل الهاكرز في 2015 ورجع تاني في سنة 2017 وانضم لمنظمة القبعات السود. للتوضيح أكتر يا صديقي، الشخصيات اللي أنا اتكلمت عليها في الفيديو ده في منها الشخصيات الحقيقية وفي منها شخصيات غير حقيقية، ولكن كل المعلومات اللي أنا اتكلمت عليها في الفيديو ده موجودة المصادر بتاعتها هتلاقيها موجودة في صندوق الوصف. في مصادر غير موثوق فيها، في مصادر مؤكدة بتروي قصص عن الهاكرز دول، في مصادر غير موثوق منها بس فيها معلومات تقريبا شبه صحيحة. فمش تنسى تبص على صندوق الوصف، ومش تنسى تدعمنا بلايك واشتراك. في عصر رقمنا الكامل وتفاعلنا اليومي مع عوالم الإنترنت، تخفي الشبكة العنكبوتية أسرارا لا تعد ولا تحصى، تنتظر فقط من يكشفها. سلسلة الفيديوهات الشيقة التي نقدمها تأخذك في رحلة مثيرة عبر أعماق الغموض، حيث يتلاعب الهيكرز بالشبكة العالمية ويستكشفون الجوانب المظلمة للإنترنت. من خلال سلسلة تحت الغطاء الرقمي نكشف النقاب عن عالم الاختراق والهجمات السيبرانية، حيث يتنافس الهاكرز على استغلال الثغرات الأمنية واختراق أنظمة الحماية للوصول إلى المعلومات السرية. ستكتشف كيف يعملون وكيف يمكن أن تحمي نفسك من هجماتهم المحتملة. ولكن لا تقتصر القصة على ذلك، فنحن نتناول أيضا الجانب المظلم من الإنترنت، حيث تنشأ الأنشطة الإجرامية وتزدهر في زوايا الشبكة الخفية المعروفة بالدارك ويب. ستكتشف تفاصيل مذهلة عن هذا العالم الخفي، وتكتشف كيفية تصفية الحقائق من الخرافات في هذا البيئة المعقدة. وماذا عن عملية التشفير وكيفية حماية بياناتنا على الإنترنت؟ نستكشف كيف يعمل الإنترنت وكيف يتم تأمينه، بما في ذلك الشبكات الخاصة الافتراضية وبروتوكول النقل الآمن، لتوفير فهم شامل لطرق الحماية عبر الإنترنت. إذا كنت مستعدا للانغماس في عالم من الغموض والتشويق، فلا تفوت هذه السلسلة المثيرة التي ستكشف لك جوانب جديدة ومثيرة من عالم الإنترنت المظلم والهاكرز. استعد لرحلة لن تنساها،